Yes! السلام عليكم. وعليكم السلام. نهار الثاني هدايا J2، ثاني نهار. كي غادي رمضان؟ ça va؟ شادين شي شويه؟ بديتو كتولفوا؟ صحاب الكارو صعيبة شي شويه، mais c'est pas grave، غادي يدوز هادشي كامل. بقاو شادين معنا مزيان وان شاء الله ما يكون غير الخير. اليوم غادي نهضروا على الحلقة ديال الصلاة والمنافع ديالها على الجسم ديالنا، حيت كتتبدل من بعد ما كتبدا تصلي. اليوم ما غندير لكمش درس ديال الصلاه، كنتم عارفين بان الصلاة فرض من الفرائض ديالنا. غندوي لكم على المنافع ديال الصلاة للجسم ديالكم، الصحة ديالكم والعقل ديالكم، pour la santé mentale et physique. دقه دقه، حنا غادي نمشيو، غادي نفكروا، غادي نحطوا اخي الامور قدامنا، وانتم في الاخر اللي غادي تختاروا. نتوما يا سيدي اللي غادي تحاسبوا في الاخر. لا يا فهمتيني، انا كنحاول نوصل لكم داكشي اخي ديالي والكمال ولله. حنا غادي نبداو اخي ديالي مشحال هادي. كتعرفوا فرويد ياك؟ شكون هو؟ autrichien، هو اللي créa la psychanalyse. قال لك الا دويتي، الا عبرتي، الا ما خليتيش داكشي في قلبك وهضرتي، هذا دواء عباد الله للعقل ديالك. وانت ملي كتصلي وكتركع وكتاخذ داك الكلمة، شنو كدير؟ كتهضر، كتقدر تعبر، تقدر تخولي في قلبك، ما تخليش، دوي، سجد وهضر عباد الله وخوي داكشي اللي في قلبك. ما كاين عباد الله الله يهضر معاك، وخذ وقتك وارتاح. ما كاينش وحده سيدي معاك يهبطوا ما كيطلعوا، خذ راحتك اصاحبي وتنفاس. راه هذيك la connexion اللي كتكون ديال راسك مع ديك الارض تماك اللي باردة راه مزيانه ليك. علاش؟ حيتاش النهار كامل نتايا درتي واحد التكتلات ديال l'énergie statique اللي كتكون au niveau de l'atmosphère، يعني واحد الطاقة الساكنة اللي كتكون دايرة بك، وديك الطاقة كتمشي كتجمع لك نتايا في الراس ديالك وفي العنق ديالك وفي الجسم ديالك كامل. وداكشي يقدر يدير لك حريق الراس، يقدر يدير لك des courbatures، يقدر يدير لك des névralgies. وملي كتمشي نتايا وكتركع وكتقيس راسك واحد الارض، كتكون transmission ديال ديك l'énergie اللي كاينه تماك في بلاصة واحدة اخرى. هذا c'est un phénomène physique. ديك الطاقة كتمشي مع الارض كتولي محمي. وهذا الشيء بينوا العلماء بان عنده واحد التاثير ايجابي على العقل ديالكم وعلى la schizophrénie باش ما تجيكم. عرفت شنو هو ديال l'électricité statique؟ شي بعض المرات ملي تتلاقى مع شي وحده ولا كتلاقى مع شي صاحبك كتسلم عليه وكيضربك الضوء، ها كتكون مع شي وحده مثلا كدوز من حداها، كتكون هي لابسه شي تيشيرت ديال الصوف وانت دايز من حداها وكتقيسها وكتسمع طاق شوف فيها وهي كتشوف فيك، وكيتسحاب لكم شي coup de foudre وكتبقى تقول واه شفتها الضو ضربني. L'énergie statique. كون شديتي poignée ولا كون قستي papier aluminium، كون قستي شي صاحبك واحد اخر تا هو يضربك الضو، بلا ما تبقى تحاولوا تلقاو التفسير لشي حوايج بهاد الطريقة هادي. ارجع للور، ديك الضو اللي عندك هنايا سير صلي وغادي يدوز ان شاء الله وغادي تبرد. لا تبرد، لا تبرد، لا انت تبرد ان شاء الله. هي قال لك coup de foudre. و le fait انك كتركع، الناس اللي عندهم la sinusite. شنو هي la sinusite؟ ite c'est-à-dire inflammation، sinus c'est-à-dire تقبه، un orifice داخل هنا عندك واحد التقبات تقدروا ديروا فيه des inflammations، d'accord؟ كتبقى تحس براسك كيضراك ولا كيضراك. مين كتصلي كيهبطوا les douleurs، مين كتصلي كت favoriser la sécrétion انها تخرج. يانا مخيرة الحبيب ديالي. تسجد ملي كتركع، ملي يكون راسك نتايا هابط الارض، شنو كاين؟ العقل ديالك توصل ليه الدم باكثر كمية، le débit تيكون كامل عندك في العقل، والعقل ديالك بحال كيجي وكتسيقو بالدم، كتكون مريح كتسيقو بالدم، كتقول لك شد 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 الاكسجين الاكسجين دم دم دم، كتطلع عاوتاني كتعاود تهبط كتطلع. يعني من بعد جوج ركيعات كتولي هكا داير. شحال من واحد قلنا لسن على الشيطان اخي ديالي ضرب واحد جوج ركيعات وبدل بساعة اخرى وكيرجع جوج ركيعات اخي ديالي وتكون عنده افكار جديدة ولا مش افكار جديدة. كاين ولا ما كايناش؟ كيضرب جوج ركيعات كيرجع كيدور معاك باك. ولا انت تعمل مرة راجلك تمشي تضرب جوج ركيعات كيجي تقول لك ماشي مشكل هكا هو، سير نعمل لا تبرعي ليا مع راساتك ماشي مشكل، عكس تشري ديك ال sac ولا شي حاجة. حتى نتوما الله يهديكم بعد مرة شي ساكان تتبقاو تشريهم اصاحبي بشي ثمن. شنو هو le rôle ديال un sac؟ Un sac شنو هو؟ غنقلبوا دابا غادي نقلبوا شنو هو la définition ديال un sac، شنو هي l'utilité، علاش ال sac مداير، علاش ال sac داير. بلاتي هانت دابا définition d'un sac. Contenant formé d'une matière souple ouvert seulement par le haut. يعني un contenant شي حاجة كدير فيها شي حاجة souple خفيفة اللي كتكون محلولة من الفوق. الغرض هو انك تهز فيها شي حاجة. اصلا le synonyme هي poche. داكشي اللي بغيتو ديروهم في la poche ديالكم. Au lieu انك تمشي تشري sac ب 15000 درهم، ديري جلابه ولا ديري جين فيه poche كبيرة وخشي فيه داكشي كامل في la poche ديالك، جيب ديالك، c'est plus pratique. ديك جوج ركيعات وداك الدم اللي كيوصل للراس ديالنا، seulement الخلايا ديال العقل كيتغداو والانسان تيحس براسو مزيان، mais aussi شنو عندنا هنايا؟ عندنا la peau ديالنا منوره، كتكون de la fraîcheur، la circulation ديالنا كتولي مزيانين. انا كاين اللي عندي هاد جوج الحنيكات هذا حميمرين من بعد ما كنطلع وبخير ومزيانه وكا داير، صمتي صليتي بخير مع راسك. داك le contact ما بينك وبين الخالق ديالك تيعطيك de l'apaisement، كتكون نتايا مرتاح، عارف راسك علاش دابا انت كاين في هاد الدنيا هادي. الناس اللي كبار مزيانه ليهم parce que ça leur permet de travailler la mémoire، كتكون حافظه عباد الله القران باش انك تقدر تعاود ترجعو، كتخلي ان العقل ديالك يبقى يخدم ويخدم ويخدم. Un chercheur في l'université ديال هارفارد سميتو بنسون لقى بان عباد الله القران والقرايه ديالو كيخلي بان la mémoire ديالك تكون مزيانه et ça prévient la maladie de l'Alzheimer. هاد السيد هدايا قال بان داك le moment اللي تيكون ما بينك وبين الخالق وداك le moment ديال la répétition اللي كيدار، c'est un état de bien-être اللي تيكون عندك. عباد الله، كتلقى ديك المراة كبيرة كتقول تبارك الله عليها، مازال عاقلة على كل شيء وعارفه كل شيء وما كتنسى على حتى شي حاجة ومازال مثبتة وعارفه اللي كاين. كيكونوا حافظين القران وعارفينه مزيان وكيعاودوا، والعقل ديالهم ما كيحبش من الخدمه. انت يا عندك 16 عام، كنسولك على فين حطيتي السوارت ديال الطوموبيل، 4 السوايع باش تخرج من الدار. ما عرفتش واش حطيتهم في الثلاجه، فوق الماريو، تحت الارض، في البلاكار، ما عرفنا فين درتيهم. عباد الله، يلا دخلتي هذه 2 دقائق، oui، والفاتحة كتمشم فيها ولا صوره واحدة اللي حافظ هي الكوثر، اصغر صوره. تتسولو ملي كان صغير كانت واحد بنت خالته كان كيحماق عليها، كانت سميتها كوثر. الا غادي يعاوننا هادشي كامل، راه كنهضر معكم بحال هكا وتا انا غادي ندير ان شاء الله بحول الله هادشي هذا كامل. داك l'état de bien-être اللي كتحسوا به وداك le relâchement، ديك الرخيه وديك الراحة وداك النشوة اللي كتحسوا بها نتوما sur le plan physiologique، يعني للداخل شنو كيطرى لكم؟ العقل ديالكم تي sécréter ce qu'on appelle واحد les neurotransmetteurs، يعني واحد les messagers اللي كيداروا ما بين les neurones اللي سميتهم les endorphines. كاين les alpha، les bêta et les gamma endorphines. هذيك les bêta endorphines هما اللي sont les plus puissants باش انهم يمشيو يهبطوا la douleur، يعني من بعد c'est stimulus، يعني التحفيز. encéphalines حتى هما كيمشيو كيهبطوا الالام. ماشي فوقاش sécréter الجسم ديالنا normalement؟ ملي تتكون نتايا excité، كتكون l'excitation ولا كتكون la douleur، d'accord، l'orgasme، يعني ديك النشوة الجنسيه، النشوة بالصلاه. وسير انت لما كنتيش مجواج، عيط في التليفون ودبار والو. كي دايرة واجي وشوف الدار وشيفاش والماكله وقتها لعيبات وكذا، وعندك جدرميه، بوليس، لعيبات وكلاس وخطاط وكلاس، باش يلاه نتايا ت sécréter لنا شوية ديال les endorphines في واحد 5 دقائق ولا 4 دقائق مع 3 الصباح ولا 4 الصباح، الا بقيتي فايق وبقيتي شاد بعدا مع داكشي كامل اللي ضربتيه ديال الطاسه. ها دوي، ما تحشموش، ها ما تحشموش. Sur le plan physique، les muscles ديالكم، عارفين بان ال muscle ما خدمتيش كيت atrophia، يعني ال muscle ما كي développa ش، تيبقى صغيور، d'accord. مع الصلاة les muscles ديال الجسم ديالك كامل كتخدمهم، la circulation sanguine كتمشي عندك le muscle حيتاش كيخدم. الا ما حركتيش ما غاديش الدم يوصل بما فيه الكفاية في ديك العضلة باش انها تقدر تماك دير الخدمة ديالها بداك l'actine وال myosine اللي شفناهم في التاسع في ال SVT. يعني انت كت augmenter l'endurance، كت augmenter la résistance، كت augmenter la musculature. والابحاث بينوا بان 4 ديال الدقائق حتى 12 دقيقة ديال كل صلاة ضربها في 5، c'est l'équivalent ديال 5 كيلومتر ديال التمشيه في النهار، qui est largement suffisante باش انك دير la prévention des maladies cardiovasculaires، وان الجسم ديالك يكون في الحركة وحركه بركه. بارك عليا بانك متكي وطالق لي ديك التلفازه ومتحتاح مع راساتك وكتقول وغدا غادي نبدا، غدا غادي نبدا، اش والله يدير انا سيدي، امين سيدي. شوف، انا باغي نبدا بدي وحده، انا باغي اخويا تنحبس الطاسه ونحبس الكارو ونحبس البنات ونحبس الخروج، عاد ديك الساعة نبدا الصلاه. ولا طرتك شي حاجة قبل ما تحبس هادشي كامل، نكبتوها مزيان هاد ال week-end وان شاء الله السيمانة الجاية غادي نبداو. علاش ما تبداش دابا؟ علاش السيمانة الجايه؟ الوقت يدوز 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 يدوز، ما تعرفهاش فوقاش الدقة ديال السي محمد. بدا بدا، وما بدا غير الزعيم ولا الكريم ولا مرضي الوالدين. انت زعيم وكريم ومرضي الوالدين. بدا 5 دقائق في كل صلاه، بخير، 25 دقيقة بخير، وهادشي كامل اللي دويت عليه دابا غادي تكون عندك مزيانه. باش كل حاجة تعطيها حقها، شوية لربي وشوية لعبدو، وهذاك عبدو هو راسك نتايا. خدم على راسك نتايا الحبيب ديالي. ماشي شوية ديال السيئات وضروري شي شوية ديال السيئات، ماشي ضروري، كل واحد و les convictions ديالو، ولكن ماشي ضروري. شوف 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 شوف، انا نضرب معاك نيشان. ماشي ضروري. خليني تقدر تعيش حياة زوينة واعرة بزاف وتكون ما كديرش داك الفساد. شفنيش انا خويا، فساد ماشي ضروري، ماشي ضروري، ماشي ضروري، ماشي ضروري. اسمح لي واسمح لي، قنعني قنعني اخويا، قول لي علاش وانا ما قنعني، قول لي شنو هي النشوة اللي كتكون عندك نتايا ملي كتضرب جوان، ولا نتايا اللي كتضرب الطاسه اللي ما كايناش عند واحد اللي ما كيضربش هادشي كامل وكيدير الرياضة وكيصلي وكيصوم وكينعس مزيان اخي ديالي وخدام وفرحان. يلا نقدر نقول لك انا ديك les sensations ديالو هو c'est des sensations qui sont vraies et qui ne sont pas masquées par de la drogue et qui sont potentialisées نتايا عندك par l'effet de la stimulation qui est alcoolique ou autre cannabinoïde des fois. Et donc tu penses العقل ديالك كتعطيه الالهام بان il se sent bien, qu'il vit dans un moment de bien-être et de bonheur, alors que non. هذاك الالهام غير كتخليه بان à chaque fois ما تيكونش في داك le moment qui est sous l'effet de la drogue يبدا يقلب عليها حيت غير ولفتيها، وهذيك اللي كتسمى الادمان. با ما احسن تفيق في الصباح نعم سيدي، تشم الهوا زويوان، تضرب الفجر ديالك، تمشي تضرب شي footing، تهبط للبحير، تاكل ماكله مزيانه، تبدا في الصباح بكري والعقل ديالك اصلا les sécrétions ديال les hormones ديالك كاملين تبداو بكري الحبيب ديالي، cortisol، testostérone، l'adrénaline، noradrénaline، sérotonine وكلشي. الحبيب ديالي كيحل حانوته بكري وانت فايق ليه حتى 4 ديال العشية ولا 3 ديال العشية ولا 2، وفايق اخي ديالي متمان الحبيب ديالي déshydraté، خصك تشرب الماء، وكاين اخي اللي كيحيد الثمن بالبيره، وحبيبي اللي كيشدها يومين 3 ايام ديال الطاسه، ولا تفيق le lendemain اخي ديالي مسماك، تفيق تلقى الجوان ديالك مازال محطوط وفمك فهمتيني فيه راه تيبغ راشقه ليك شوية 70 appels en absence في التليفون، خصك تجاوب الناس كاملين والخدمة خصك تهضر معاهم. طلقها، رخيها في راسك، رخيها رخيها، دير pause، دير pause وفكر. C'est important، بغيتك دير pause حبيبي وتفكر. هاد الناس كاملين كيشوفوا la vidéo، c'est important tout ça mes amis. الواجب ديالي انني ننصحكمش انكم تفاداو وطيحوا في شي حوايج اللي حنا شفناهم واللي مازال غادي نشوفوهم ولا قريناهم وعارفينهم بان غادي ديروا، والهلاك انت قدامك وتمشي عليه برجليك لا، والطريق المزيانه من هنا تخليها لا. والله بغيتكم غير تفيقوا، بغيتكم تعيقوا. ايوا عيق عيق عيق، والله الا عزاز عزه. واجي نكملوا دابا شنو هما les bénéfices ديال هاد ال salade. بالنسبة للناس اللي عندهم des douleurs والالام في المفاصل و l'ostéoporose، الروماتيزم، ياك وليدي راه فيا الروماتيزم، ضرني جنابي يا وليدي وضرني ظهري وضرني الفاصل ديالي كاملين ويديا ورجليا شي كاملة وليدي. عرفتوا داك السيدة كتقول لكم بحال هكا، salade هي الزيت ديال المفاصل ديالكم. Ah oui, c'est de la lubrification chaque jour, mes chers amis. زيت في العظومة، في اليدين، في الركابي، في la hanche، في الظهر، في les cervicales، قدم في الرجل ديالكم، كلشي كيتحرك. هي اللي كيجيو من la ménopause. ال salade كتخلي على ان العظام ديالكم يكونوا plus stables وكيتستابيليزاو، وكت retarder le phénomène ديال l'ostéoporose، كتعطل l'ostéoporose. هادي شوف شي هادي affaire، هادي affaire، هادي affaire كيعطي لك affaire. كتكون غادي فهمتيني في الزنقة، واحد صاحبك تقول لك شوف راه كاين واحد خينا دابا راه واقف على الطلاق مع مرته، راه عنده واحد الدار غادي يبيعها كتدير 87، دابا غادي يبيعها ب 46. كتقول دابا غادي نمشي كريدي، غادي نمشي نشري هذيك الدار. داكشي هاد affaire ماشي affaire، هادي affaire affaire. تقول لك اخي ضرب الصلا 5 ديال في النهار، غادي فهمتيني ال processus ديال l'ostéoporose ديالك غادي تمشي. شحال داير هادشي؟ شحال داير هادشي؟ شحال داير هادشي؟ فابور فابور فابور. شحال داير؟ عطينا وقيته اخويا، عطينا 5 دقائق اخي ديالي، صافي ما بغينا والو. ما خصك تكون لابس شي حاجة زوينه، ما تكون ضارب costume cravate، ما تكون ضارب sac كبير، زربيه وشريويطه لبسها ليك نتايا. رجال حبيبي من تحت الركبة ديالهم، العيالات تستروا العمل لا صلي واخي 5 دقائق، تكون سوطرا مع راسها، تكون العظيمات وداك تبقى تسمع داك طراق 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 طراق. اوه زوينة صاحبي، ما كلمات ديالك اخي يرجعوا مزيان. الله l'ostéoporose. شكرا، الله يرحم لكم الوالدين. قول لي شنو كتسينوا، الله يرحم لكم الوالدين. والله اسيدي الربا خزيد ما بقاش، شكون اللي ما بغاش؟ يلا وتيقول لك الحسنة بعشر امثالها fois 10. فين عمر شي magasin يجي يشري هذا ال produit هدايا ب10 المرات الثمن قل؟ انت درتي حسنه وحده بحال ضربتي 10 الحسنات. شنو هي حسنه؟ راه قريتي قران كل حرف بحسنه وعلى طول العام، ولا زبلتي ودرتي سيئه بوحده. شوف دابا سبحان الله العلي العظيم، كرامات الله سبحانه وتعالى. affaire affaire affaire، والله affaire بالله. انا تتبقى غير ديك العزيمه، راه هذاك الاول، حيت نتوما كاملين نحس بكم قلبكم زوين وباغيين ديروا هادشي كامل، تربينا على هادشي هذا كامل، هادشي كامل حنا باغيين نديروه، ولكن كل واحد والقصه ديالو، كل واحد فوقاش غادي يبدا بالضبط. ولكن كنحاول انا au maximum نعاون غير نفسر لكم ونقول لكم ها شنو كاين، وهادشي راه مزيان ليكم، خصكم غير تبداو. ابدا وابدا وابدا بدا على وزن زكا. عرفتي ديك البنت اللي كتقيسها كتقول لك زكا. كاين واحد le syndrome كيتسمى le syndrome de la classe économique. شنو هو؟ ملي تكون جالس مثلا في ال train ولا جالس في الطيارة لواحد المدة اللي هي اكثر من 2 سوايع وانت جالس ما محركش، قوة ديك الجلاس، الدم ما كيرجعش مزيان من الرجيلات ديالك للفوق حيت ما كتعاونوش، تيبقى de la stagnation, hein, de la stase sanguine, hein. كاين واحد la triade مثلا triade de Virchow، قلبوا عليها لا بغيتو. هذيك la stase sanguine, elle peut favoriser la constitution de thrombose, c'est-à-dire انه الدم يقدر يتكبد. Alors شنو تيقول لك الاطباء؟ شنو كنقول للمرضى ديالي؟ كل 2 ديال السوايع نوض تمشى باش ان ت favoriser داك الدم يزيد. والصلاه، واخا تكون جالس النهار كامل في البيرو ولا النهار كامل في الخدمه، كتخلي على اساس الدم ديالك يتحرك ويزيد، وما ديرش de la thrombose veineuse، ما ديرش de la thrombophlébite، ما ديرش de l'ulcère variqueux, les complications de la thrombose veineuse. الناس اللي هما كبار اكثرية ولا كان فيهم السكر، تكتلات ديال الدم اللي كاين تما كيدير une tension، اذا la tension تماك الا جيتي تتجرح شي واحد الجرحه واخا صغيرة ما كيت cicatrise اش spontanément وكت constituer ce qu'on appelle un ulcère, peut générer une porte d'entrée، يعني من تما كيدخلوا ولا الميكروب مشى دخل وسالا le système veineux درجيك فين en contact كاملين تيمشيو niveau واحد la veine porte اللي كاين au niveau ديال الكبده ديالكم، ومن بعد كيمشيو للقلب وتبداو تساراو فوف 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 فوف. شي نهار تقدر توقف ليك au niveau d'une valve cardiaque ou ce qu'on appelle une endocardite infectieuse. Oh my God, c'est quoi ce terme médical? Une endocardite infectieuse. نهضر عليها ان شاء الله شفنا l'endocardite infectieuse. Donc du coup, sédentarité، يعني الانسان اللي بقى جالس بزاف يقدر يدير des complications. ركيعات ركيعات، حركة بركه. Gens qui ont des douleurs au niveau lombaire، الناس اللي عندهم الام في الظهر ديالهم، منين كتركع vertèbres ديالهم كتخلي على اساس انهم تيكون un espace ما بين وحده والاخرى، وكتخلي على اساس les nerfs اللي خارجين من تماك ما تتكونش de la compression، يعني انك tu peux éviter كاع de la sciatique et tu peux éviter ce qu'on appelle la lombalgie، يعني الالم ديال الظهر. حاجة مهمة جدا، une chose importante, c'est que الوقفة اللي كتوقفوا نتوما خصكم تكون vraiment العمود الفقري ديالكم يكون vraiment مستقيم، d'accord؟ هذه هي la position باش ان الجسم ديالك يكون مرتاح، d'accord؟ ما يكونش راسك مثلا زايد القدام ولا كتافك زايدين القدام ولا ظهرك داير بحال هكايا. اصل انت كدير حركات التكبير، الوقوف، السجود والركوع كيخليو على ان la colonne vertébrale ديالك والعظومه و les articulations ديالك كاملين تيدوزو من une position à l'autre. انت ملي كدير ركعة وحده كدير سبعة ديال الحركات، يعني في النهار كدير 119 الحركه، يعني في الشهر تدير 3750 حركه، يعني في العام اللي جيتي تحسب تدير 42840 حركه. واو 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 واو، انا الحاج وانا الكتيكيت مزيان اخي، تتحرك اخي، اسمح لي، كتحرك تتحرك اخي تتحرك. الحاجة اللي بغيتكم تفهموا عليها مزيان, c'est que دابا y a le phénomène à la mode اللي ولا, c'est la méditation. Oh, il faut méditer, c'est très bien, tu te sens bien quand tu médites, quand spiritualité, le coucher de soleil, méditation, oh, je me sens bien, la zénatitude, expire. Inspirez, vous allez ressentir de l'énergie qui court dans votre corps. Imaginez qu'il y a un serpent qui nage dans la nature et que vous êtes une petite goutte d'eau dans l'océan. كاملين تيقلبوا على un état de bien-être, un état de connexion avec soi-même, un état où on oublie ce qui se passe dans la vie. فين كنساو داكشي اللي كيطرا في الحياة وكنحاولوا نجلسوا مع راسنا وكنحاولوا نهضروا مع راسنا وكنحاولوا نت concentr او على راسنا. داك الوقيت ديال الصلاة هو هذاك le moment de méditation اللي الله سبحانه وتعالى داروا لك même pas une seule fois، داروا لك خمسة د المرات عباد الله في النهار ديالك، خمسة د المرات. راه المعنى ديال انك ملي كتقول الله اكبر وكدير بحال هكايا، راه ça veut dire ان الحياة كتخليها من موراك، الدنيا كتخليها من موراك، الدنيا, c'est-à-dire rien du tout, hein، اسفل كتخليها من موراك وكت concentra وكتحط قدام الخالق الله سبحانه وتعالى, le grand patron، باش انك. تتكلم معاه وانك تصلي وانك تكونيكتا مع راسك وتكونيكتا مع l'univers وتكونيكتا مع le créateur اللي خلقك صاحبي. كتجلس انك تكونيكتا انت وياه، واحد l'énergie عباد الله كتكون عندك من بعد ما كتسالي ما يمكنش. Donc اخي الا كنتي vraiment كتصلي بواحد الطريقة اللي كيما تيقول لك خصك تمشي تصلي، الا vraiment داكشي كنتي كديرو vraiment مزيان، بحال الناس اللي تيقول لك في اليوغا simplement تيجلسوا في une posture اللي تخلي la colonne vertébrale ديالهم، كتخلي les genoux ديالهم، les chevilles ديالهم، على اساس ما يكونش une grande pression، ما تكونش déviée، باش داكشي يكون مزيان. بحال des postures ديال lotus، lotus sur chaise، seiza، وداكشي كامل حنايا كنديروه في الصلاة ديالنا. هما تيجلسوا على les genoux ديالهم ولا تيجلسوا بحال هكايا، و les exercices اللي كيديروهم في الاول تيكونوا اصلا des exercices اللي تيبداو يخدموا les bassins ديالهم، اليدين ديالهم، les côtes ديالهم، راسهم هكايا. تكون chef d'entreprise كتجيري ما عرفت شنو، تيجي وقت الصلاة ديالك اخي، في ميريكان اخي ديالي دايرين لهم des petites salles تيمشيو تيميديتيو فيها اخي ديالي، ملي تيتكوانساو، ملي كيتبلوكاو. اخي ديالي انت عندك ربي عطيك خمسة ديال الوقيتات ديالك، عندك réunion اخي ديالي من بعد العصر ولا من بعد المغرب، كتمشي كتاخذ واحد 5 minutes، 7 minutes، كتكونسونطرا، تتصلي، كتحرك المفاصل ديالك، تتحرك الدم ديالك، وكترجع تماك هكا حلاوة اخي ديالي، ما كاينش اللي يهضر معاك، ما طرطق عليهم. Et bien évidemment, l'augmentation et la hausse de 5% au niveau de la structure, elle est gérée par une entreprise. On verra le nom par la suite au niveau de la prochaine slide. Et je laisserai ma collègue, ma chère amie Salima, qui va pouvoir vous expliquer tout en détail. Effectivement, monsieur, je vais pouvoir. كتحيح عليهم، كطرطق عليهم، والله يا سيدي لا الكلمات تعاودوا يرجعوا من بعد، parce que الدم والعقل ديالك خدا ما فيهم الكفاية باش انه يقدر يكون عنده ديك الطاقة والقدرة انه يخرج داكشي اللي بغيتي. Tu permets à ton cerveau de pouvoir se concentrer mieux. ما فهمتش انا كاع ديك les grands patrons تيبدا يقجوا راسهم ديك الكرافاطه بحال هكا، تيبداو يدويو، ها تيبدا يدويو بحال هكا، يولي عندك الموت، ويولي عندك الموت، ويولي عندك الموت. En plus de ça الصلاة كتضيع واحد 80 calories في النهار. والله داك القضية محركة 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 القضية. La prière te permet انك تكون عندك un bon équilibre ما بين اليمين واليسار ديالك، واحد الثقة في النفس، وملي كتسالي كتحس براسك مزيان وكتكون واحد الانسان اللي هو فرحان وبخير. ونتمنى ان شاء الله بحول الله ان هاد la vidéo دي تعطيكم شوية ديال الرغبة باش انكم تبداو تصليو ولا تكملوا في الصلاة ديالكم، ولا au moins تفهموا شنو الجسم ديالنا كيطرا الا كنا كنصليو. بارك الله عليكم، كانت هذه الحلقة ديال اليوم. غدا ان شاء الله بحول الله حلقة جديده. ما تنساوش تبارطاجيو، تلايكيو، طاغيو باش الناس ينتفعوا بهذا الشيء شوية ديال المعلومات اللي عطيتكم لله. هادشي كامل يا حبيبي غير باش ما دير لكمش زليقه ويو.